السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا نعمل النهاردة بقى كحك العيد. كل سنة وانتم طيبين، وربنا يا رب يعود علينا الأيام جميعا بخير. تعالوا نعمله بطريقة حلوة جدا وسهلة، وفي نفس الوقت يطلع معاكي ولا هو دايب قوي ويتكسر معاكي، ولا هو ناشف كده ويبقى مش حلو. تعالوا نشوف هنعمله ازاي. بس قبل ما نبدأ الفيديو يا ريت بقى تدعموني كده باللايك والاشتراك في القناة، وما تنسوش تفعلوا الجرس عشان يوصلكوا كل وصفاتي. شايفين الكحكة طالعة عاملة ازاي؟ ما شاء الله. يعني هي دايبة بجد، بس مش الدوبان اللي هو بقى لما بنيجي نشيله نلاقيه يتكسر معانا وما بنعرفش نلاقي واحدة سليمة على بعض. تعالوا نعمله كده ويطلع مقاديره مظبوطة ويطلع حلو معاكي كده ودايب، بس في نفس الوقت ماسك نفسه. تعالوا نشوف هنعمله ازاي. يلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أول حاجة أنا بحب أعملها، بجيب الخميرة بتاعتي واسيبها الاول تتفاعل علشان تسرع معايا الاول، واحنا بنشتغل كده في العجينة تخمر معايا بسرعة، وبتفرق طبعا جدا. اول حاجة انا جبت باكت من الخميرة الفورية وعليه معلقتين او 3 معالق كده من السكر. طبعا على حسب الكمية، انا هسيب لكم المقادير في صندوق الوصف. انا عاملة طبعا دي كمية كبيرة، بس هسيب لكم مقادير بالكيلو على حسب بقى ما انتوا عايزين تشتغلوا. وبعد كده انا حطيت بقى عليها شويه من الحليب الدافي، وهقلبهم كده واسيبهم على جنب كده لحد ما يبتدي بقى الخميره بتاعتي تتفاعل، لحد ما زي ما بنقول كده بس الكحك. وبعد كده هغطيها اهم حاجه بستريتش عشان طبعا تكتم الهواء جواها والخميره بتاعتي تتفاعل. اول حاجه بقى بعد كده جبت الدقيق بتاعي. انا جايبه 5 كيلو من الدقيق. ابتديت ان انا ارش عليهم شويه من السمسم. والسمسم ده اختياري، ممكن ما تضيفوهوش براحتك مفيش مشكله. وبعد كده عندي بقى روايح كحك، بتروحي عند اي سوبر ماركت كده او عطار بتقولي له عايزه روايح الكحك، ففي فرق بين الكحك والبسكوت، فدي تجيبي روايح الكحك. بعد كده حطيت بقى 3 علب كده منهم. وبعدين عندي معلقه كبيره من الفانيليا السايله، او ممكن نحط باكت من الفانيليا البودر لو ما عندكيش فانيليا سايله مفيش مشكله، بيديها برضو ريحه حلوه جدا. وبعد كده عندي بقى، بعد ما قلبت دول كده على بعض، هحط بقى دول، احط عليهم السمنه بتاعتي. زي ما قلت لكم انا هسيب لكم المقادير بالكيلو في صندوق الوصف عشان انا عامله كميه كبيره. نبتدي بقى نبسس الكحك بتاعي. اهم حاجه ان نتوه الدقيق في السمنه بتاعتي. طبعا انا مستخدمه سمنه، مش مستخدمه طبعا زيت ولا حاطه زبده، هي سمنه بس. الكحك بيبقى عايز سمنه بس. وطبعا يفضل طبعا ان هي تكون نوع سمنه برضو، يعني ما تكونش، مش هقول لكم سمنه بلدي، بس على الاقل تكون سمنه نوعها نظيف. وعايزه اقول لكم حاجه كمان، ان لو هتستخدموا السمنه البلدي بتخلي الكحك بتاعك ينعم قوي. فناخد بالنا، مقدار السمنه البلدي مش بيبقى زي السمنه اللي انت بتستخدميها بتاعه العلب. فالسمنه البلدي لو هتستخدمي لكل كيلو نص كيلو، لا في السمنه البلدي هتقللي مثلا ربع كوبايه، لان السمنه البلدي بتخلي الكحك يحل قوي. فدي بس معلومه بسيطه كده ناخد بالنا منها. بعد كده ابتديت ان انا، بس انتوا شايفين بقى الخميره عملت ازاي. هبتدي بقى ان انا احط الخميره بعد ما اتاكدت ان كل الدقيق اتغلف بالسمنه كويس جدا. المرحله دي مهمه قوي قبل ما نعجن. وبعدين نزلت بقى بالخميره بتاعتي، وهنزل بقى بالحليب الدافي. وبعد كده عندي بزود بقى معلقتين من السكر كده برضو، لان انا ما كنتش مزوده سكر في الخميره، مش مزوده سكر قوي لان كنت عامله كميه كبيره زي ما قلت لكم. وبعدين حطيت ربع معلقه صغيره من الملح، وابتدي بقى ازود الحليب بالتدريج، لان انواع الدقيق طبعا بتختلف من نوع لنوع كده. عايزه اقول لكم بقى حاجه، ان انتوا لو عايزين الكحك بتاعكم الناعم قوي بنستخدم لكل كيلو من الدقيق بنحط نص كيلو من السمنه. بس زي ما قلت لكم لو سمنه بلدي يبقى هنحتاج ان احنا نقلل شويه. طب لو عايزاه بقى زي اللي انا عاملاه ده، انا شلت برضو شويه من النص كيلو ده، ما حطيتش نص كيلو كله عشان اخليه اللي هو متماسك شويه، مش عايزاه اللي هو دايب قوي ده ويتكسر معايا لما اجي اخزنه، لان انا طبعا بنشيلوه فلازم يبقى يتشال وهو متماسك. فعشان ما يتهريش معاكي ويفرفط منك. فانا شلت من نص كيلو ده يعني حوالي برضو ربع كوبايه كده او اقل من ربع كوبايه من السمنه. وابتديت ان انا بقى اعجن بيه. كده بقى بقت العجينه بتاعتي بقت جاهزه، وشايفين بقى متماسكه كده، ولحد ما نوصل للقوام اللي هي لما نيجي نمسكها كده تبقى متماسكه، يبقى كده العجينه بتاعتي مش محتاجه ان انت تزودي فيها اي حليب خالص.
وبعد كده ابتدي ان انا غطيها اهم حاجه تتغطى كويس جدا عشان ما تنشفش معاكي، حتى وانتي بتشتغلي هتاخدي جزء والباقي تشيليه لحد ما تشيليه متغطي، يعني لحد ما تبداي تشتغلي بيه عشان العجينه ما تنشفش. انا بحب بقى، بس كنت عامله بصراحه كميه وكنت عامله لوحدي، فقلت بقى ايه لازم ابتدي ان انا اخلص بسرعه، فقلت هبدا بالقراقيش. اهم حاجه ان احنا ناخد الجزء كده او القطعه اللي احنا هنعملها، اهم حاجه نضغط عليها كويس جدا بالشكل ده لحد ما عشان ما تفكش معايا زي ما شفتوها دلوقتي. وهبتدي ان انا افردها. واهم حاجه في القراقيش الناعمه دي ان احنا لازم يبقى سمكها تخين شويه، ما ينفعش ان احنا نرقرقها. لو هي ناشفه، لو القراقيش ناشفه ممكن نرقرقها براحتكم، خلوها رقوها براحتكم، انما القراقيش الناعمه دي بنحاول اننا نخليها سمكها تخين شويه علشان تبقى متماسكه وبرده ما تتهريش معاكم. وبعدين ابتدي بقى ان انا اقطع بالقطاعه دي او بسكينه، اي حاجه انتوا عايزينها. واهم حاجه برضو زي ما قلت لكم تبقى عريضه شويه برضو، ما نعملهاش رقيقه. وطبعا اعملوا بقى الكميه كلها زي بنفس الطريقه دي، ونجيب بقى صاج كده اهو، شايفين عايزه اوريكم بس السمك كده تبقى بتكون ماسكه نفسها شويه. واجيب بقى الصاج من غير ما ادهن ولا اي حاجه، لانها طبعا كل العجينه كلها سمنه، فمش محتاجه ان انا ادهن الصاج بتاعي اي حاجه ولا احط ورق زبده ولا اي حاجه. هبتدي ان انا ارص بقى في الصاج واسيبها. انا في المره الاولانيه بعد ما عجنت العجينه سبتها تخمر شويه. بعد كده بعد ما قطعتها برضو بنسيبها تخمر شويه، مش اقل من ربع ساعه كده ولا نص ساعه، لحد ما تبتدي تخمر شويه. وبعدين احطها في الفرن. تسويه الفرن لازم نهدي النار، تبقى على درجه حراره كده متوسطه، مش عاليه ولا هي هاديه قوي، عشان برضو الحاجه تطلع معاكي حلوه. فبنحطها بقى على درجة حرارة 180 كده، تكون نار هادية شوية، يعني مش هادية قوي ولا هي عالية قوي. ونسيبها بقى لحد ما تاخد اللون الجميل اللي انت شفتوه. مش بنشغل شواية لكحك خالص، علشان الشواية بتحرقه وبيطلع من النص بقى معجن. بعد كده بقى نيجي بقى لحشوة الملبن. بجيب الملبن بتاعي واحط عليه معلقة من السمنة، وابتدي ان انا اخلط السمنه معاه كويس جدا. وممكن في المرحله دي نحط كمان سمسم، لو انتوا حابين ممكن نحط سمسم، مفيش مشكله. بعد كده ابتدي بقى اكورها كور صغيره على حسب بقى حجم الكحكايه اللي انتوا عايزين تعملوها. فببتدي بعمل الملبن بقى كده واخلصه كله عشان يسهل عليا العمايل الكحك بسرعه. وبعدين ناخد بقى جزء كده من العجينه، شايفين اهم حاجه ان احنا نضغط عليها كويس جدا عشان ما تفكش معايا وما تشققش. وبعد كده نبتدي بقى اننا نعمل لها تجويفه بالشكل ده، ونحط جواها الملبن ونقفلها كويس جدا. اهم حاجه نقفل على الملبن كويس قوي بالشكل ده، ونديها لفه كده صغيره. وبقى باي حاجه بقى حابين تعملوها بمنقاش او حابين تعملوها بالبصمه دي، حاجه ترجع لكم. بس انا بصراحه استسهلت شويه زي ما قلت لكم، لان انا كنت بعمل لوحدي. فقلت بقى ايه يعني نحاول ننجز شويه. فعملت بالبصمه دي، وممكن تعملوها بالمنقاش بتبقى حلوه جدا برضو. لان البصمه دي مجرد العجينه ما بتخمر شويه فبنحس ان هي اختفت شويه الرسمه، فبيبقى افضل ان احنا نعمل زي ما قلت لكم نعمل بالمنقاش. بعد كده بقى، بس انا بحب اعمل منقاش بقى الكحك العادي بتاعنا ده، اللي هو بتاع الفلاحين بتاع زمان ده. شايفين بنبتدي نبرمه بقى كده بالشكل ده، ونقفل الكحكايه كويس جدا. وبعدين نسيبها الاول تتشفشف بس 5 دقايق، يعني نعمل 2 3 كده تانيين، ونسيب دي تتشفش شوية عشان نقدر ننقشها بسهولة. بس ما نسيبهاش تنشف قوي، عشان مش هنعرف ننقشها لو نشفت قوي. زي ما قلت لكم انا بعمل بس 2 كده ولا 3 كمان، وبعدين ابتدي انقشهم مع بعض وبالشكل ده كده. اهم حاجة ان احنا نضغط عليها كويس جدا، ونحاول على قد ما نقدر نخليهم قد بعض. ونبرم بقى الكحكاية بتاعتي كده، وبعدين نقفلها كويس بالشكل ده. وبعدين بقى ننقش بقى الكحك بتاعنا. يعني انا من الحاجات اللي بحبها جدا الكحك ده، في طعمه بيبقى حلو قوي، وفي نفس الوقت كده بنحس ان احنا عملنا كحك العيد بالكحك ده. مش عارفه ليه، يعني انا مش بقتنع بالقراقيش وبالكحك اللي هو بتاع البصامه او بتاع الحاجات التانية دي. انا بحب الكحك ده بصراحه وبحب اعمله قوي، بس طبعا ما عملتش منه كميه كبيره. شايفين بننقش بقى بالمنقاش بالطريقه دي كده، وبعدين احطه برضو في الصينيه. واهم حاجه ان احنا نسيبه يرتفع شويه او يخمر. وكده بقى بعد ما سويتهم بقى في الفرن، طلع معايا اجمل كحك بقى وقراقيش ممكن تاكلوها في حياتكم. مظبوطه جدا، ولا هي ناعمه قوي وزي ما بنقول كده بتكسر، ولا هي ناشفه قوي كده ونحس ان احنا بناكل حاجه توجع سننا. لا بجد طعمها حلو جدا وريحتها حلوه قوي. شايفين بقى ما شاء الله طالعه عامله ازاي؟ اكيد يعني هو بيتكلم عن نفسه كحك.
يا ريت بقى ما تبخلوش علينا وتدعمونا كده باللايك بتاعكم، وما نحسش ان تعبنا راح على الفاضي. وما ننساش طبعا بقى واحنا بنفطر كده ندعي لاخواتنا في فلسطين، ربنا ينصرهم ويثبت اقدامهم ويداوي جرحاهم، اللهم امين. وما تنسونيش بقى في دعوة حلوة، وكل سنة وانتم طيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.